بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم، من ورشة أوتوسكان تصليح السيارات موسى يحييكم. اليوم رانا عدنا من العطلة اللي كنا فيها، وراه عندنا إيبيزا. عندنا إيبيزا، إيبيزا هذه صاحب السيارة كي جابها لنا، حنا السيارة كي تدخل عندنا نتحققوا منها واش بدل واش ما بدلش. هو عنده وقت من اللي جانا على جال tirage، كانت ما تيريش، تسمى عندنا معلومات عليها واش بدل واش ما بدلش كامل في السيارة هذه. قالنا بدلت la chaîne و la courroie تاع la pompe à l'huile. هذه رانا دايرين عليها فيديوهات، وبزاف اخوه داروا عليها فيديوهات شرحوا على هاد ال courroie تاع la pompe à l'huile. La courroie تاع la pompe à l'huile هذه دير ال dégât. واش دير ال dégât؟ يطير منها الفتات منا، هذا الفتات كي تمشي بزاف يطير منها الفتات وتيبس تطرطق وتكولي طوموبيل. هذيك ولات فيها بياله، هاي ليك بياله مكوليه. كي كولت البياله جابها لنا فوق dépannage، رفدها ب 3 ملايين dépannage باش جابها لنا. كي طير الفوتات هذا كي يدخل هنايا يولي manque de graissage، يكولي تكولي طوموبيل. L'essentiel، حنا اليوم راح نهضروا على ظاهرة الكذب والخداع والغش، سواء مع اصحاب الحرفة اللي كيما حنايا ولا الناس في اي مجال حرفي. في اي مجال حرفي، تخدم في البلديه، في la دايره، في المهم كاين بزاف امور فيهم الغش. ما نهضروش غير على الميكانيك. سم البلاد هذه باش تتسقم ما تسقمش غير هكذا برك، لازم تتسقم كامل، نراجعوا نفوسنا. L'essentiel، هذه قالوا له بدلنا لك ال pompe à l'huile، عنده شهرين من اللي جانا، قال لك بدلتها ال courroie تاع la pompe à l'huile. هاي ليك courroie تاع la pompe à l'huile هذه، هي طردقت ودارت ال dégât، كولات الطوموبيل على جال هاد la courroie. La courroie هذه يابسه. دوك راكم راح تتسائلوا كيفاش انت عرفت بلي ماشي مبدله، parce que هذه ال courroie راهي يابسة و courroie تاع الدار تاع la maison. هاي ليك هذه courroie تاع la maison، وباش تتبدل هذه ال courroie لازم تنحي la flasque هذه وتنحي ال carter. تبع معايا، شوف ال carter فيه silicone d'origine، هاي ليك، سما ما تنحاتش، وما تنحاتش la flasque هذه. ها la flasque هذه ماهيش منحيه، هاي ليك، اصحاب الحرفة يعرفوا، هذيك silicone d'origine. لهذا بغينا نديرو فيديو توضيحي. والله يا خالتي غير كنا عطله، دخلنا مع كارثة كيما هذه ما لقينا ما نهضروا، غير شغل المعنويات يحبطوا لك يا، parce que في الحرفة تاعك تلقى dégât كيما هكذا، حرفي يكذب على مول طوموبيل يقول له ما بدلتلكش هذه. وماشي غير في هذه، رانا نقيسوا على المجتمع كامل واش راه صاري فيه. المهم صاحبنا هاي كولات طوموبيل ها على جال la courroie تاع la pompe à l'huile. كيما هكذا نهضروا على الميكانيكي اللي يكذب ما يبدلش courroie تاع la pompe à l'huile، يقول له بدلتها لك، وتصرى له dégât كيما هذه، تكولي طوموبيل على جال هذه. نهضروا على السيارات. السيارات انت دوكا سيارة كيما هذه ب 350 مليون تبيعها، parce que الطوموبيل هذه كي تمشي بها بالعقل normal، كي تعصرها تكوبي. كي يقولوا لك HP les injecteurs ولا يقولوا لك ما على باليش واش، تولي تطلع تحبط، راح ندخل في الدوامه، لا لا نبيعها خير. المهم صاحبنا هاي série 7 هذيك بعتها رخيصه، بعتها رخيصة ورجليناها بسومه قليله، كما ماشي حاجة كبيرة هذيك. كيما نهضروا على الحرفيين نهضروا على اصحاب السيارات اللي يكسبوا كرارس هكذايا، وكيصرى له مشكل ويعرف باللي يروح يشوف كيفاش باش يريقليها، يلقاها حاجة كبيرة يبيعها. المهم هذه تريقلات بقلة الشيء، ماشي ما فيهاش مصروف كبير. المهم ريقليناها هكذا باش تلحقك بلي بعت série 7 وبعتها بسومه رخيصه، وحنا ريقليناها بسومه ما كان والو كاع، كان جيت عندنا كنا نريقليوك. L'essentiel، نهضروا على كاع الناس اللي تخدع، parce que ظاهرة الخدع هذه والكذب والغش، والله يا خاوتي غير لا حول ولا قوة إلا بالله. ما فهمناش كيفاش ندير، ما فهمناش كيفاش نديرو. خاوتنا حنا هاو ال numéro تاعنا، هذا ال numéro حنا علاش رانا دايرينه؟ علاش رانا دايرين ال numéro هذا؟ ماشي دايرينه باش الناس يجوا يخدموا عندنا. كاين بزاف ناس يعيطونا في الهاتف، وكاين بزاف اللي طاحوا en panne hors ولايه، وعندنا اصدقاء في hors ولاية ميكانيكيين وحرفيين ما شاء الله، ونبعثوا لهم ويبعثوا لنا. طيح في الجزائر تلقى شكون عند من تخدم، طيح في ما لا باليش في اي ولايه. هذا ال numéro باش نعاونوا به الناس، نعاونوا به الناس، سواء تجي تخدم عندنا ولا طيح en panne في جهة واحدة اخرى وتعيط لنا. وكاين بزاف ناس ان شاء الله يشوفوا الفيديو هذا وعيطوا لنا وعاوناهم في الولايات اخرى واورينتيناهم ووريناهم كيفاش يديروا. يعني ماشي غير باش الناس يجوا يخدموا عندنا، mais باش تكذب على انسان وتقولوا بدلت لك courroie تاع la pompe à l'huile وما تبدلهالوش وتكولي طوموبيل على جالها، نلقاو السيارة بلي انا كون قلت سيارة مفتوحه، carter فيه سيليكون، هذه من ناحية ما نديرش هذا الفيديو، ما نديرش وما نهضرش كامل. mais على الازمة اللي راهي صاريه في البلاد والمشاكل اللي راهم يصراو نهضروا خير. لا لا، نبينوا باش نعرفوا علاش راهو صاري فينا هكذا. كي نبينوا نعرفوا علاش راه صاري من هذا الشيء. كذب، الغش والخداع، كذب، الغش والخداع. série 7، شحال من série 7 تباعت على جال copie؟ ماشي غير série 7، تيغوان، كاين بزاف سيارات تبيعها برخيصه، خاطرش علاه؟ قالوا له تسقام لك 30 مليون HP، les injecteurs. المهم ما نهضروش غير على هذه، نهضروا ثاني على الناس اللي تعب. حنا انا نهضر parce que تعبنا على الحرفة هذه باش تعلمناها. تعب، قرا، دار، يعيطوا له technicien، ينقص kilométrage للناس، يضرب بال compteur. قبيح، يضرب بال compteur. علاش يضرب بال compteur؟ parce que لقى لي يروح لعنده يقول له خويا نقص لي في ال compteur باش نبيعها. شحال خويا؟ 10 ملايين، معليش نقص لي. les calculateurs كاع يرجعهم kilométrage واحد. باصينا مع الناس، تجي طونوبيل تلقاها ماشية حكا الدنيا كاع، 2013 ماشية 100,000. راك تمسخر بيا؟ طونوبيل حكا الدنيا كاع. ما انا ماشي غير على هذا، ماشي غير نهضروا على كلش. تقريت، عييت، تعبت باش تروح تبدل انت kilométrage، تبدل kilométrage السيارة وتخلص على السيد. وهذاك صاحب السيارة اللي راح نقص لها kilométrage، خاطرش لقى هذاك الانسان اللي يحوس يشري طوموبيل 2013 ماشي 30,000. بين طوموبيل اللي تكون في الكراج مقاريه في الكراج سيركال، وبين طوموبيل اللي ماشية ومنقصين لها kilométrage. على هذه خاوتنا لازم نرجعوا نفوسنا. انا درت الفيديو هذا ولا غير parce que راني نشوف بزاف امور ماشي بلايصهم، واحد ما في بلاصتو. سبحان الله، لا حول ولا قوة الا بالله. ما فهمناش كاع، ما فهمناش واش نديرو. يخدم في الشركة يهرب، يخدم poste ما على باليش، ويقول لك انا نخدم قيس دراهمي. لا لا، قيس دراهمك تفاهم معاه اللي راح تخدم عنده. الا راح تخدم عنده تفاهمت معاه، c'est bon، سوايعك تخدمهم هكذا باش تحلل دراهمك وباش يكون كل حاجة باينه. الحلال بين والحرام بين وبينهم امور متشابهه. هذوك الامور المتشابهة هما اللي راهم دايرين لنا مشاكل في البلاد. هكذا باش كل واحد ان شاء الله كاع نراجعوا نفوسنا. ماشي غير انا، مانيش نهضر غير على الميكانيكي، ما رانيش نهضر، راني نهضر على ظاهرة الغش، الخداع والكذب. يعني والله العظيم غير الانسان يتاسف لهذا الغلط. انسان بالك يغلط، بالك تخدم له سياره، بالك غلط ركبت pièce ما ركبتهاش، ممكن خطا يتكاموفلا، يولي ليك مول طوموبيل ويخدمها لك. l'essentiel هذا صاحب السيارة راهو بعيد، خلانا السيارة هنايا وراح. راح ان شاء الله نخدموها له، كي نوضوها ان شاء الله حنوري لكم السيارة هذه نايضه باذن الله، كل حاجة في بلاصتها باذن الرحمن. وحنا ما درناش الفيديو هذا باش خاطرش même صاحب السيارة قال لك حسبنا الله ونعم الوكيل، ما هدر لا ما ضحك ما بكى. كي قلنا له كولات على جال courroie تاع la pompe à l'huile، قال لي عندي شهرين، ويا اخي كي جيت لك قلت لك واش بدلت لها الخطرة اللي فاتت. يعني باش انسان يكون يلحق الدرجة هذه ما تبدلش وتقول له بدلت، والله العظيم يا خويا انا تاخذ رايي، حبس يا خويا. كاين حرف واحد اخرين روح ما على باليش agressif في الطريق ولا normal. إيه، مادام دير هكذا علاش تعب روح؟ علاش تتوسخ؟ علاش تخمج يديك؟ علاه لا تخمج يديك؟ ريح نقي وجيب دخل دراهم. كيف كيف كيما انت اللي تنقص kilométrage للغاشي، كيف كيف. واللي ما عجبوش الحال ربي يسهل عليه. l'essentiel الخداع ماشي مليح، تخدع واش راح نقولوا لك؟ انا ما ندعي حتى على واحد انسان، ماشي مليح الدعوه. احنا نطلبوا الهداية لينا وخاوتنا كامل. اي انسان خدام في poste وعنده poste لازم تكامونفليه ولازم تخدم، وما تقولش ندي قيس دراهمي. اش قيس دراهمك انت؟ هذاك 2.5 ولا 3 ملايين اللي راك تديها وماكش قانع بيها وتهرب من الخدمه، كاين اللي راهو ماذا به لو كان يلقاها ويخدم في هذاك ال poste. يعني لهذا لازم نراجعوا نفوسنا. والرقم الهاتف خاوتنا هذا تاع الورشه، ورانا الحمد لله رانا نعاونوا بزاف ناس. خونا اسامة في تلمسان، رضوان في تلمسان، امجد في تبسه، عبد النور في. يا الله في العلمه، كريم، المهم اللي نسيت اسمه يسمح لنا. l'essentiel بزاف بزاف اللي رانا en contact بيناتنا، وكي تحكاش انسان en panne يعيط لنا ن orienter وهو يروح ما شاء الله. غير ما عيط لي انسان منا من تلمسان، بعثتو لخونا اسامه، ربي يبارك فيه، قال لي عندي شهرين وانا معاه، قال لي رحت يا ربي دار معاها ما على باليش، المهم قال لي ما طولش رجلاني الحمد لله. شي يفرح، يعني كل واحد يقدر يسقم بالشيء اللي يقدر عليه، هذا ما كان. وانت اللي راك تنقص kilométrage، وانت اللي راك تخدم وما تبدلش وتقول بدلت، يا خويا في هذيك الدار ربي هو اللي يحاسب ماشي حنايا. حنا نطلبوا الهدايه. ان شاء الله هذا الفيديو ان شاء الله يلحق للاخوة اللي ممكن يكون عندهم هكا امور كيما هادو، essayer ان شاء الله يبدلوهم ينحيوهم، وخير الخطاؤون التوابون. وتقبلوا تحية موسى أوتوسكان تصليح السيارات، والسلام عليكم ورحمة الله.